السلام عليكم اخوانا الاعزاء. اليوم عندنا سيارة كوريلا 2005. السيارة دي احيانا صاحبها بيقول ما تشتغل، وكم مرة بيتواصل معي قلت له يا اخي اسحب لي السيارة، احيانا تشتغل من نفسها واحيانا ما تشتغل. فقلت له يا اخي اسحب السيارة جيبها لي في الورشة، اذا ما جازت الحركة انها ما تشتغل اسحب السيارة انزلها لي وانا اشوف الحصل شنو. وبحاولها سبحان الله مرتين ثلاثة كده بتشتغل معه. الان انا بمسح الاكواد دي، لقيت اكواد كثيرة طبعا بحاول امسحها. الان مسحتها نودي تي سي. كل شيء مظبوط، لمبة تشيك ولا طبلون كله مظبوط. بحاول اشغل السكرتي، طبعا دي لمبة السكرتي احيانا تعمل نفس المشكلة بس مظبوطة، لما تسحب المفتاح مظبوطة. احنا هنشغل ما بتشتغل. طيب نخش على اكواد تاني نشوف الحاصل شنو فيها. خلي الجهاز يعمل كونكت بس. طيب نخش على الاكواد نشوف. طيب جانا اللي هو ال P1300 اجنتر سيركت باك 1 نمرة واحد، يعني كويل نمرة واحد ونمرة اثنين ونمرة ثلاثة كده باختصار. تمام. الاكواد دي لما تجي احنا يجب ان نتفقد 4 وايرات بالنسبة للكويل. الكويل بياخد كهرباء وارضي، وبياخد اللي هو ريفرنس للكنترول، وبياخد سيجنال لكل كويل بياخد سيجنال. احنا لازم نتاكد من الكهرباء والارضي، وبعدين نتاكد من الريفرنس، لانه هو اللي بيعطلهم مرات الثلاثه، ويكون في ريزيستان في بعض الكمبيوترات ال 2008 كوريلا 2010 2011 في مقاومه بتضرب جوا واحنا بنغيرها والامور بتمشي الحال. الان نشوف شنو الموضوع في السياره دي الاجنيتر سيركت نمرة 2 و3 و4. طيب تمام نشوف قدام. نقوم بفك الغطاء، ممكن كده نرفع الغطاء. الحين يجب نتفقد الواير ده اللي هي كله كويل. طبعا ده ارضي وده الكهرباء، نشيك عليهم نشوف مضبوطين ولا لا. عندنا الفاحص، يعني يمكن بأبسط الاشياء تقدر تحدد المشكلة. تفحص الخط الاول. عندنا الان جراوند ما موجود، نعمل تيست لللايت اللي عندنا برضو، تيست شغال مظبوط. المفروض يدينا جراوند هنا واحد من ديل، اهو جانا الجراوند. نشوف الكهرباء مظبوط ولا لا. الكهرباء مظبوط والجراوند مظبوط، بس لو لاحظنا انه الجراوند مرات بيختفي، هذا انا مثبته وهو ما شغال، الجراوند ما شغال. في خطوط هنا بتاعت جراوند رابطة على الماكينة، احنا بنتفقدها ونشوفها. انا الان حثبت يدي وبشوف. شوف بيفصل معاي. الان فاصل قرب الكاميرا. الان فاصل. شوف انا بثبت كده وانا متاكد لو ثبتها كده السياره حتشتغل. يلا الان ممكن السياره تشتغل. انا حثبت كده بس. شغل يا ابو عمر. لحظة لازم نثبت تثبيت جيد، نربطه أول حاجة ونشوف وبعدين نشوف الحصل شنو. لو في مشكلة تاني نتابعها، لو ما في خلاص يكون ده موضوعنا. طبعا شايفين هو عاملين له هنا بنا
شاشة البطارية حقت الجوال ضعيف. انا هظبط الاسلاك دي هنا كده ان شاء الله يمشي الحال. الجوال ضعيفة. طبعا لحمنا السلك، هذا هو جراوند، ان شاء الله الامور طيبة. هو ده سبب المشكلة. شغل يا ابو عمر. انا عندي كاميرا الجوال ضعفت بس ما عرفت اجيب التصوير مظبوط ولا لا. شغل. الحمد لله صار اشتغلت. لو جينا للاكواد وكذا، في امان الله كذا يكون الفكرة وضحت. وفي امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.